السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طلاب راح ابلش اشرح وياكم محاضرات السريرية العملي، وان شاء الله اذا لحقت هم اشرح النظر وياهن، وهن يعني اللي جاي ناخذهن سواء نظر او عملي متشابهات، يعني فد اختلافات بسيطة. بس قبل لا اشرح المحاضرة، طلاب يعني من تقرون السريرية خصوصا السريرية لازم تقروها بفهم. يعني مثلا مو انا اقراها بس اخلص كويز وهذا هو، لازم تقروها يعني بفهم، لأن شغلنا بالصيدلية يعتمد على السريرية، وأساس الفارما هي السريرية. يعني أنا أوكي حفظت أدوية وفارما ضبطتها بس ما أعرف أتعامل ويا المريض، وبالتالي راح يصير خلل. يعني من يجيني مريض للصيدلية وأنا ما أعرف شلون أتعامل ويا حالته، فبالتالي راح يعني أصرف له الدواء، يعني ما نقول فد خطأ، يعني يجي أصرف له بس مو هو الدواء اللي يناسب حالته. بالتالي ضروري انه تضبطون السريرية حتى تعرفون شلون تتعاملون ويا المريض اللي يجيكم. يعني مثلا الكاف شنو سببها؟ من يجي واحد يسألني شنو سبب الكاف، ما يعني اظل صافن ومثلا اقول له ها والله انا اخذتها بس ناسيها، فاكيد اقول له قبل فايرال انفكشن. يعني ذي الشغلات لازم واحد يعرفها، يعني مو بعد فترة واحد ينساها، لا يعني ذني ظلن وياك. شلون مثل من قال دكتور حيدر إذا جاكم واحد مثل يقول له عندك حساسية بنسلين أو لا، فهذا السؤال يعني أبد ما ينسي لأن هو شغلك بيه. فكذلك ذني المواضيع. هسه نبلش المحاضرة الأولى العملية تحكي عن الكاف. هنا معرفين الكاف. الكافينج هي protective reflex action caused by airway irritation أو obstruction. Its purpose is clear the airway allowing normal breathing. شنو معناته؟ يقول لك هي عمل انعكاسي وقائي. شنو اللي يتسبب عن طريق شنو؟ يتسبب عن طريق irritation بالايرواي او obstruction. احنا ثبتنا النقطة الأولى قلنا شنو سببها، وهسه راح ناخذها بالسلايدات الجاية. شنو السبب الرئيسي للكاف؟ اللي هو viral infection. هاي ما ننساها، السبب الرئيسي للكاف هي viral infection. يعني خلينا نقول فد نسبة 80%، وال20% اكو فد يعني فد حالات ثانوية هسه نذكرها بالسلايدات الجاية. بس نثبت وياكم انه شنو سبب الكاف هي viral infection. عرفنا انه هي الفيرال انفكشن راح تسبب الكاف. ايش راح يصير حتى يصير عنده هاي القحة؟ راح يصير اما irritation او obstruction وين؟ بالايرواي. هنا يصير irritation او obstruction بالايرواي. شنو سببها؟ سببها فيرال انفكشن. ايش راح يصير؟ يصير irritation او obstruction بالايرواي. زين هسه يجي واحد من الطلاب يقول هي غير، مثلا اذا واحد اجاني قح يعني غير مريض، شنو بروتكتيف؟ شنو معنى وقائية؟ اكو كلام احنا مرات نستخدمه يعني بحياتنا اليومين، نقول لكل فعل رد فعل. فكذلك الكاف، انه انت مثلا يعني مكان مثلا جاي نمشي بالشارع وصارت فد عاصفة، فد غبار او فد شي استنشقتها، يعني دخلت عن طريق الماوث، عن طريق النوز، او المهم دخلت للايرواي ممرات الهواء. فايش راح يصير؟ راح تتهيج هاي، صار هذا الاريتيشن او صار هذا اوبستراكشن، فراح يصير عندك الكف اللي تحاول تطلع هذا الغبار، حتى شنو يصير عندك يعني الايرواي راح يتنظف ويصير عندك نورمال بريثنج، تتنفس بشكل طبيعي. فالكف هي وقائية، يعني من يدخل شيء غريب الى الايرواي راح نحاول نسوي هاي الكف يعني حتى نطلع هذا الغبار او اي شيء كان للخارج، وبالتالي راح اتنفس بشكل طبيعي. فهسه اللي يثبته هو سببها فايرال انفكشن، ويصير irritation او obstruction بالايرواي. عندنا الكومن كاوسز اوف كف فارماسي. الاسباب الشائعة للكف ذكرتها انه هي فايرال انفكشن، تراكت فايرال ريسبيراتوري تراكت انفكشن هي الموست كومن كاوز. يعني مثلا فد نسبة على سبيل المثال يعني فد 80% اللي هو فايرال انفكشن، وال20% يعني اكو فد حالات. ويام مرتبطة ويا الكومن كولد سيمبتومز، يعني ويا اعراض الكومن كولد. الكومن كولد والفلو اللي اخذناهن ويا الدكتور علي حامد، يعني ذن ضروري الاعراض تعرفون. يعني الكومن كولد اعراضها بوحدها، والفلو اعراضها بوحدها. يعني احنا من خلالها انه نشخص هذا المريض هو عنده نزلة برد او عنده انفلونزا.
فالكف مرتبطة ويا شنو هو أعراض الكومن كولد، يعني مو ويا أعراض الفلو. شنو أعراض الكومن كولد؟ اللي هي رن نوز، يعني سيلان بالأنف، سور ثروت، يعني ألم يصير بالحلق، والكونجستشن الاحتقان يعني انسداد بالأنف. وبعد اكو هم 3 أعراض بس موجودات بالنظري. المهم يعني الكف مرتبطة ويا أعراض الكومن كولد اللي هي راني نوز، سور ثروت، كونجستشن. عندنا هسه نيجي أنواع الكف. عندنا البرودكتيف كف، يعني من اسمها برودكتيف يعني منتجة. برودكتيف كف يعني القحة المنتجة، من اسمها يعني اكو فد شي راح يطلع من الايرواي. شنو هو؟ الافرازات. البرودكتيف كف يعني هي القحة اللي بيها سبيوتا، يعني بلغم، فهاي يسمونها برودكتيف كف. يعني من خلال الاسم انا اقدر برودكتيف يعني منتجة، فراح شنو تطلع هاي الافرازات اللي بالداخل. فهنا هو معرفها يقول لك which expel secretion from lower respiratory tract that if retained could impair the ventilation and increase the possibility of respiratory tract infection. شنو يعني الاكسبيل؟ يعني يقول لك يطرد السكريشن. ما دامها productive كف يعني بيها سبيوتام، فإذا شنو راح يسوي اكسبيل؟ تطرد هاي الافرازات من اللور ريسبيراتوري تراكت، وراح تزيد احتمالية التهاب بالجهاز التنفسي. فهسه اللي اثبتها انواعها هي برودكتيف كف. هسه يجيني نون برودكتيف اللي هي الدراي، والنون برودكتيف التشيستي. قلنا البرودكتيف يعني شنو؟ بيها سبيوتام. ايش راح تسوي؟ راح تسوي اكسبيل للسكريشن من اللور ريسبيراتوري تراكت، يعني تطرد هاي الافرازات. عندنا اهم شيء اللي هو هاي النوت كلر سبيوتام may be indicate infection، يعني يقول لك البلغم اللي ملون راح يشير الى التهاب. شنو هاي يعني اصابة؟ شنو؟ مثل ما قالت دكتورة إيلاف، قالت انه لون السبيوتم هو اللي راح يحدد. يعني مثلا اذا كان السبيوتم لونه ابيض او كلير يعني واضح، فهذا طبيعي. بينما اذا كان لونه اصفر او اخضر او بنقط جوزي او ببلاد، ذن الاربع حالات اذا يعني تغير لون السبيوتم الى ذني الانوان، فاكيد يسوي له ريفير. يعني بعد شغلته منين من الدكتور، نحاول الدكتور يسوي له تحاليل او اشياء يعني شخصه، وبعدين يعني هو يعرف شنو البي. فضروري لون السبيوتم، يعني ضروري اسأل. مثلا اذا واحد يعني اشوف حالته متأزمة يجيني للصيدلية حالته متأزمة وعنده يعني كف ويت كف اللي هي الرطبة يعني بيها سبيوتم، من اشوف حالته متأزمة اسأله مثل يابا لون السبيوتم شنو هو؟ مثل اذا قال لي مثل لونه ابيض او هيك كلير، لا يعني شغلته طبيعية. بس اذا كان بي لون فهذا قبل اسوي له ريفير حتى يسوي له تحاليل ويشخصونه. فهسه البرودكتيف كاف هي الويت شنو يعني بيها سبيوتم، راح شنو يسوي اكسبيل نطرد السكريشن من اللور ريسبيراتوري تراكت. والكلر سبيوتم يعني السبيوتم الملون يشير الى شنو؟ انفكشن. يعني النون برودكتيف كاف يعني القحة الما تنتج غير منتجة، فاكيد شنو هي؟ الدراي يعني مجرد بس قحة. in which no sputum is produced يعني ماكو بلغم ينتج and has no physiologic purpose يعني وما لها يعني أغراض أو إفادة فسيولوجية. This cough are usually caused by viral infection and usually self-limiting. أهم شيء بالدراي كاف هو أكيد قلنا الكاف يسببها شنو هو viral infection، أو وش راح يصير irritation أو obstruction بالأيروي. أنا متعمد يعني أعيد بين حتى يعني خلال المحاضرة أنتم تحفظوها. الدراي كاف شنو اللي يتميز بيه؟ إنه self limiting. يعني مثلا أنا صارت عندي قحة بس قحة جافة، يعني عادي بدون ما أخذ علاج لفترة، مثلا على سبيل المثال 5 أيام أو أسبوع ما أخذ علاج، يعني يكون القحة جافة عندي دراي كاف وما أخذ علاج، عادي أطيب بدون ما أخذ علاج بوحل. يعني هي هاي الدراي كاف اللي تتميز بها الدراي كاف إنه هي self limiting يعني محدود ذاتيا. هسه إذا نجي نترجمها محدود ذاتيا شنو يعني هو بدون ما يتعالج يطيب، يعني تظل تبقى عنده هاي القحة بس الفترة وتروح، مو إلا أخذ علاج.
فهي هاي نون برودكتيف الدراي ما تنتج سبيوتام وتكون سيلف ليميتنج أهم شيء. ذيك لا بيها سكريشن. نجي للنوع الثالث اللي هو تشيستي نون برودكتيف، وهو يعني أكثر اثنين شائعات اللي هي الدراي والويت، يعني هذا الثالث مو كلش شائع. هنا نون برودكتيف تشيستي يصنفونه من نون برودكتيف، يقول لك some patient say that they are not producing sputum and they say that they can feel it on their chest where there is congestion on the chest but no mucus is produced and this should be treated as productive rather than non-productive cough. شنو يعني؟ يقول لك هنا اكو بعض المرضى يقولون ما يعني القحة مالتنا ما جاي يطلع سبيوته، ما جاي يطلع بلغة. يعني يجيني مريض يقح يقول لي من قح ما جاي يطلع هذا البلغة، بس احس اكو شيء على صدري، يعني احس شيء مثل فد ثقل فد احتقان هيك بصدري صاير، انه احس يعني اكو بلغم بس من قح ما جاي يطلع هاي البلغم. هذا يسمونه تشيستي، يعني هو يشعر بشيء يعني داخل صدره بس من يقح ما جاي يطلع هذا السبيوتر. فبالتالي شو نطي علاج؟ انطي علاج يعني حالة دراي كاف لو حالة الويت كاف، فنطي علاج حالة الويت كاف، يعني حالة القحة اللي بيها سبيوتم. هو ما جاي يطلع سبيوتم بس يحس بصدره انه اكو شيء، بس من يقح ما جاي يطلع هذا السبيوتم، فانا اعالجه كانما هي ويت كاف، يعني كانما جاي يطلع سبيوتم. عندنا أسباب الكاف، قلنا هو السبب الموست لايكلي اللي هو الفيرال انفكشن، فهاي يعني يكون بعد ما تنسوها، السبب الرئيسي هو فيرال انفكشن. عندنا اللايكلي وان لايكلي وفيرال لايكلي، يعني ذن حالات بنسبة أقل، يعني ذن انتم حفظوها. يعني قلنا نسبة 80% إنه فيرال انفكشن، والبقية ذن الحالات تكون بها يعني نسبة قليلة. عندنا نيجي البيشنت اسسمنت اوف كاف، يعني تقييم المريض للقحة، وهو هذا أهم شيء يعني يكون تعاملك بالصيدلية. يجيك واحد يقول لك يابا أنا قح، لازم مو مباشرة تعطيه علاج، فأكيد بالبداية تسأله عن العمر مالته، يعني أشوف أنا مثل هذا اللي يقح ياه هو مثل صغير كبير. ثاني شيء أسأله عن الديوريشن، إيش قد صار له هاي القحة عندك. ثالث شيء أسأله عن طبيعة القحة، شنو طبيعة القحة، دراي ويت. أسئلة عن الميديكيشن اللي ياخذه، راح نجيب هاي السلايدات. المهم دكتور علي حامد يعني مخلينا اكو سلايد متكرر هسه هم نشوفه، يعني تقدرون كل محاضرة ينعاد العفو بالنظر مخليهم، فيصير لكم يعني تكرار عليه تحفظونه. هسه عندنا قلنا البيشنت اسسمنت اوف كاف، تقييم مريض للقحة. اول شيء الايج، ضروري نحدد البيشنت اذا هو تشايلد او ادلت، وهذا موضحتها لنا بالاحمر. الايج شنو معناته؟ يعني انه اسئله يابا انت تقيح مثلا، المريض اللي جاي تاخذ له علاج صغير كبير، ضروري اسال حتى لان هذا يقول لك will impact treatment option and need for referral، يعني يقول لك هذا راح يأثر على اختيار العلاج. فضروري اول شيء احدده child او adult. ثاني شيء الديوريشن، ايش قد صار لك تقح. يقول لك most cough are self-limiting and improve with or without treatment. مثل ايش هاي يقول لك جوز مثلا تجيب لنا سؤال يقول لك ياه انه مثلا او امسكيوات لك ياها من ذني الكاف هي self-limiting، مثلا تجيب لك التشيستي، تجيب لك الويت، تجيب لك الدراي او نون ابوف او اول ابوف. فالتأكيد شنو ما قلت لكم اللي تتميز بها الدراي كاف اللي هو self-limiting. الدراي كاف هي self-limiting، يعني اقدر بدون ما انطي علاج فترة اطيب. فهنا قال لك معظم الكاف هي شنو self-limiting and improve، تتحسن ويا العلاج او بدون تريتمنت. هنا جاي يقول لك الكاف can last for 3 weeks او more after cold gradually subsiding over time. يقول لك يعني القحة يمكن ان تستمر 3 اسابيع او اكثر بعد الكولد. الأكيوت bronchitis often referred to more severe cough which usually due to viral infection. يقول لك يعني التهاب الشعب الهوائية الحاد غالبا يشيرون إلى شنو، يصير more severe cough،
غالبا يشار إلى المورس، يعني يصير عنده قحة شديدة جدا نتيجة وهم الفيرال انفكشن. If a cough persists beyond 2 إلى 3 weeks without improvement أو worsens refer the patient to doctor for their investigation. يعني الكف، يعني القحة إذا استمرت أسبوعين إلى 3 أسابيع يعني وماكو تحسن، فهذا ضروري أسوي له ريفير. وأكو يعني بعد نقطة تخلوها ببالكم، وهم راح نجيها بالسلايد الجاي، بس أنا أعطيها هسه حتى من نجيب السلايد ذاك محكيها تظل ببالكم. إنه القحة الطبيعية إيش قد مدتها وتنتهي. إذا أنا صاب بالقحة يعني مدتها من أسبوع إلى 10 أيام، أو خلنا نقدر نقول أقل من أسبوعين، هاي طبيعية. إذا أنا قح تستمر وياي قحة 7 أيام إلى 10 أيام أو إلى 12 يوم أقل من أسبوعين، فهاي طبيعية. إذا من أسبوعين استمرت القحة من أسبوعين إلى 3 أسابيع فما فوق، فهذا أسوي له ريفير، يعني عنده مشكلة، يعني هاي القحة مالته مو طبيعي نتيجة مثل عنده سبب ثاني شخصونه، مثل جوز عنده أسمة، جوز عنده غير شيء. فالقحة الطبيعية إيش قد مدتها؟ مدتها من 7 إلى 10 أيام أو أقل من أسبوعين. أسبوعين فما فوق فهذا يسوي له ريفير، يعني احتمال عنده مشكلة. يعني هاي مثل ما إنه سبب القحة فايرال انفكشن وراح يصير irritation أو obstruction بالإيروي، هاي مالت القحة همين نفس الشيء تحفظوها، إنه أسبوع إلى 10 أيام المدة الطبيعية أو أقل من أسبوعين. أسبوعين فما فوق يعني تستمر وياك القحة، هذا نسوي له ريفير، عنده غير مشكلة. هسه هنا يقول لك من 1 إلى 3 weeks هي الأكيوت كف، يعني القحة الحادة من أسبوع إلى 3 أسابيع، هاي فيروس انفكشن. عندك هنا من 3 إلى 8 أسابيع صب أكيوت كف، يعني بوست فايرال، بعد ما نصاب بالفايرال انفكشن راح تستمر القحة، يقول لك من 3 إلى 8 أسابيع. أكثر من 8 أسابيع يعني أكثر من شهرين، شنو هذا كرونيك كف. يعني إذا جتني قحة حادة فراح تستمر من أسبوع إلى 3 أسابيع. إذا بعد الفايرال يعني بعد ما انصابيت راح تستمر من 3 إلى 8 أسابيع، هاي سب أكيوت كف. إذا الكرونيك يا اللي يسمونها كرونيك يعني أكثر من شهرين، يعني أنت تظل تقح أكثر من شهرين، فهذا كرونيك كف، عندك قحة مزمنة. نتيجة شنو؟ نتيجة عندك مثلا أسمى الربو أو COPD هو الانسداد الرئوي المزمن، أو عندك لانج فايبروسيس، أو عندك مرض بالأنف، أو عندك ريفلكس ديزيز. فذني الأسباب هي يطلقون عليه كرونيك كف. يعني القحة إذا استمرت أكثر من شهرين، يعني ذني تحفظوهن طلاب، أكثر من شهرين أو أكثر من 8 أسابيع تستمر عندك القحة، فهذا شنو يطلقون عليه الكرونيك كاف. يعني مثلا تجيب لنا يقول لك مثلا من 3 إلى 8 ويكس هي شنو، أكيوت كاف، صب أكيوت كاف، كرونيك كاف، لو مثلا نون أبوف فأنتم تقولوها صب أكيوت كاف هيك. فأكثر من 8 أسابيع يعني شهر، أكثر من شهرين، هاي يطلقون عليها تسمية الكرونيك كاف. شنو سببها؟ يعني بسبب الربو، الأسمة، أو COPD، أو عنده مرض بالأنف، أو ريفلكس ديزيز، أو لانج فايبروسيس إلى آخره. النقطة الثالثة، هسه النقطة الأولى شلون أتعامل، يعني شلون أقيم مريض الكف. قلنا الأيج أعرفه child لو أدلت. النقطة الثانية الديوريشن إيش قد صار لك تقح. النقطة الثالثة طبيعة الكف، وهو أهم شيء طبيعة الكف. أقول له يابا شنو قحتك، جافة لو رطبة أو بيها بلغم العفو. هسه هنا productive chest load يقول لك الكفينج occurred due to excess sputum caused by airway irritation من الانفكشن والالرجي او impaired cilia function مثل بالسموكرز. الكلير او الوايت سبيوتم ميوكوت هو ineffective. شنو هنا يقول لك القحة تحدث نتيجة زيادة او الافراط بالسبيوتم اللي يتسبب عن طريق تهيج بالايرواي، يعني بالممرات الهواء من الالتهاب، من الإصابة أو الحساسية أو فشل وظائف الأهداب. مثل إيش؟ مثل اللي بالمدخنين. المدخنين صاير عندهم تراكمات بالسبيوتم،
يعني مو مثلنا هسه. مثلا إذا شخص مدخن يختلف عن الشخص العادي. الشخص المدخن يعني هو دائما يقح، يعني مو له مرض أو شيء، لا هو دائما يقح وعنده تراكم بهذا السبيوتم. الشخص المدخن يكون عنده اكسس سبيوتم يعني او اوفر سبيوتم وهيك شيء، يعني عنده المهم سبيوتم كميات كبيرة يختلف عن الشخص الطبيعي. فالكلير او الوايت سبيوتم هو انفكتد. مسا ايش قلنا الكلر سبيوتم البلغم الملون يشير الى شنو؟ يشير الى انفكشن. بينما اذا كان كلير او وايت يعني هسه صافي او ابيض هو infected. يعني قلنا لكم ضروري انه لون السبيوتم يعني نعرفه حتى على اساسه نحدد الحالة. هسه هنا ان برودكتيف نو سبيوتم از بروديوس، يعني من اسمها ان برودكتيف او نو برودكتيف يعني هاي الدراي، برودكتيف يعني اللي بيها سبيوتم. No productive is produced, no sputum العفو is produced usually caused by viral infection that irritate the airway and هي self limiting. وهم هنا هم عايدينها يعني كل ساعة تنعاد علينا انه هي الدراي تكون self limiting تختلف عن الويت. In people with lung condition the COPD purulent colored sputum may indicate the need for antibiotic. يقول لك المرضى اللي عندهم حالات يعني اللي عندهم حالات بالرئة مثل COPD الانسداد الرئوي المزمن والسبيوتم مالتهم ملون راح يشير يعني نحتاج شنو انتبايوتيك. هاي الحالة المرضى اللي عندهم يعني خلل باللانج مثل COPD والسبيوتم مالتهم ملون راح يشير انه نحتاج شنو اشارة لا احتياج انتبايوتيك. احنا اذا يجينا شخص يقح ما نصرف له انتبايوتيك. ليش؟ لانه هو فايرال انفكشن اتفقنا على انه فايرال انفكشن فما نصرف له انتبايوتيك. هاي نقطة. شو وقت اصرف له انتبايوتيك؟ يعني مرات يعني حالته تتأزم لون السبيوتم يعني يتغير لون السبيوتم احتمال يعني متأزمة حالته وصايرة بكتيريال انفكشن. هنا يعني من نودي من نسوي ريفير للدكتور راح يشخصه هو فايرال انفكشن يعني وجاني ظل يقح واجا بس متأزمة حالته ولون السبيوتم مالته متغير فأكيد هذا عنده مشكلة. فمن نودي للدكتور يشخصه يلقى عنده متأزمة أو وصايرة متحولة إلى بكتيريال انفكشن وهنا أقدر أصرف له انتبايوتيك. بينما إذا القحة الطبيعية ما نصرف انتبايوتيك لأن هي إصابة فيروسية مو بكتيرية. عندنا مصطلح الهيموبتيسيس يعني اكو بلاد بالسبيوتم. يعني هذا المصطلح الهيموبتيسيس يعني معناته بلاد بالسبيوتم دم بالبلغم. كان range from pink to deep red and may result من minor causes مثل البورس كابيلاري أو more serious issues. الهيموبتيسيس warrant referred to for evaluation. شنو معناته؟ يقول لك يعني الرينج مالته من البينك يعني مثل يتراوح اللون مالته من اللون الوردي إلى اللون الأحمر الغامق. يعني السبيوتم البلغم يكون لونه وردي إلى أحمر غامق وناتج من يعني حالات طفيفة أو هيك شيء مثل إيش؟ مثل البورس كابيلاري يعني ينفجر الشعيرات الدموية تنفجر أو يعني حالات أخرى خطرة. يعني شنو سبب هذا الدم اللي راح يصير بالسبيوتم؟ إنه الكابيلاري راح ينفجر يعني من كثر ما واحد يقح فراح يصير انفجار بالشعيرات الدموية وراح يصير هذا الدم بالسبيوتم. النقطة الرابعة associated symptoms يعني الأعراض المرتبطة وياه. يقح أول شيء أسئلة عن الأيج، ثاني شيء أسئلة على duration، ثالث شيء على طبيعة القحة إنه هي جافة أو رطبة، رابع شيء associated symptoms يعني الأعراض المرتبطة وياه. وذني كلش مهمات. وبالمناسبة الدكتورة إلاف قالت يعني أجيب MCQ وذني يعني اللي ملونتهم كلش مهمات ويجن إن شاء الله. فقالت أجيب MCQ أجيب فراغات أجيب مثلا أعتقد يمكن هم صح وخطأ يعني مثلا اسم دراج كتبه يعني هو عود تعتبره أسي بس يعني أسي مو شرح بس مثل اسم الدراج كتبه هيك شيء. فركزوا على ذني اللي بالأحمر.
الأعراض المرتبطة ويا الكف شنو هي؟ يقول لك الفيفر، نايت سويت، ويت لوز اند هيموبتيسيس. شنو هذا؟ هاي أعراض شنو؟ أعراض التي بي، التيوبركلوسيس، اللي هو السل الرئوي. السل الرئوي شنو أعراضه؟ فيفر، حرارة، نايت سويت، تعرق بالليل، ويت لوس يعني فقدان الوزن، والهيموبتيسيس اللي هي هاي اللي تونا أخذناها اللي هو بلد بالسبيوتا. يعني من تشوفون ذن الأعراض فإذا شو تقولون هذا عنده الشخص هذا عنده تيوبركلوسيس، عنده تي بي، سوي له ريفير. كلش مهمات ذن الأعراض لازم تحفظوها وتخلوها ببالكم همين. فيفر، تعرق بالليل، دم بالسبيوتم، او مكان ما تقول لك جزء ما تقول لك هيموبتيسيس تقول لك بلاد ان سبيوتم، نفس الشيء، او ويت لوس اللي هو فقدان الوزن. فذن شنو هو اعراض التي بي. النقطة الثانية يقول لك recurrent night time cough، يعني القحة تتكرر عندك بوقت الليل. هسه أول شي ذن الأربعة هاي للتي بي عندك. هسه بالليل راح تتكرر عندك القحة بس بوقت الليل. هاي وين تصير؟ خاصة بالتشيلدرين، بالأطفال. بالتشيلدرين هنا يقول لك especially in children with or without wheezing may be indicate asthma. يعني يقول لك القحة راح تجي بس بالليل، تجي متكررة بالليل، أو هو عنده قحة بس تتكرر عليه بالليل، وخصوصا بالأطفال. ووي ويزنج، يعني ويزنج اللي هي صفير، يعني وي الصفير أو بدون صفير، المهم عندك قحة تتكرر بالليل. شنو هذا؟ هذا يشير إلى الأسمة، يعني عنده ربو. فهسه هذين الأربعة اللي فوق تذكرهن يعني معناته هذا تي بي، تيوبركلوسيس. إذا القحة تتكرر عنده بس بالليل وخصوصا بالأطفال، وياها صفير أو ما وياها سمو ما يهمنا، المهم هي تتكرر بالليل. شنو هذا؟ عنده أسمى ربو، فهم نسوي له ريفير. وخصوصا إذا العائلة مالته يعني عندها يعني قبل يعني مصابين بالأكزيما وبالأسمة والهي فيفر اللي هو حمى القش اللي هو نفسية الألرجيك رينايتس. فشلون أقول هذا علي أسمة عنده ربو؟ إذا الأطفال خصوصا بالأطفال يعني يصير عندهم تكرار بالقحة بالليل، فشخص هذا أسمة. وإذا هم يعني عائلتهم مصابين بالأسمة قبل، ومصابين بالهاي فيفر، ومصابين بالأكزيما. Night cough in children fairly common in association with a cold, but in absence of cold symptoms. Cold indicate asthma. Symptom of cold تشمل السور ثروت، الريني، الكونجستد نوم. ناقل لك يعني القحة بالليل بالأطفال إشاعة ترتبط ويا الكولد ويا نزلات البرد، ولكن بغياب أعراض نزلات البرد تشير إلى أسمة. يعني هي مرتبطة ويا أعراض نزلة الكمل كولد، بس أعراضها ما موجودة. نقول هاي عليها أسمة. عندنا بعد شنو يقول لك الكف والفروث سبيوتم breathlessness. ما يقول لك especially in bed during the night may indicate heart failure. Refer to for investigation. هنا يقول لك الكف والفروث سبيوتم. شنو الفروث سبيوتم؟ يعني شلون هيك اللي يطلع بيه، شلون الوغف يعني. بس واحد من يغسل بالصابون هذا الوغف اللي يطلع هيك يعني يكون لونه. فالقحة اللي سبيوتة مالتها شلون اللي بيه وغف أو هيك شي. breathlessness يعني ضيق بالتنفس، خاصة يعني بالبيت during the night، يعني من واحد يريد ينام. شو يشيرون إليه؟ يشيرون إلى هارت فيلر العفو. هسه قلنا ذني هاي للتي بي. إذا عنده تكرار بالقحة بالليل هذا أسمة. هنا إذا يقح والسبيوتة مالته هسه قلنا إذا وايت هذا طبيعي أو كلير. ذنيك اللي ذكرناهن اللي بيهن ألوان أو بلاد أو غير شي، فهذا صار عنده بكتيريا انفكشن أو غير شي. هسه لا، إذا لون السبيوتة هو فروثي يعني شلون الوغف يبيه، فهذا شنو هو الشخص إنه عنده هارت فيلر. فضروري يعني ذن تحفظونه حتى تجاوبون. يعني هسه هي ملونتها إنه بالأحمر إنه هاي الأعراض للهارت فيلر، هاي للأسمة، هاي للتي بي. هسه أعيد الكف اللي هو فروثي سبيوتم، فهو شنو الشخصة هارت فيلر. فسوي له انفستيجيشن. أو إذا يعني العائلة عندهم
تاريخ مسبق يعني مصابين بالهارت ديزيز persistent cough هم نسوي له ريفير. عندنا البوست نيزل دريب يعني هذا التنقيط بعد الأنف. شنو يعني؟ يقول لك هو common cause of coughing and may be due to sinusitis refer for investigation. شنو يعني؟ يقول لك هو السبب الشائع للقحة ويشير ويمكن أن يسوي لي ساينسايتس التهاب جيوب الأنفية. شنو هذا البوست نيزل دريب؟ إنه هي تنقيط يعني يصير خلف الأنف ويروح يعني للثروت للحلق، يعني يصير شلون ارتجاع أو هيك شي، فراح يسبب عندك هاي القحة. ونتيجة شنو يسوي الساينسايتس اللي هو التهاب جيوب الأنفية. ناقل لك البوست نيزل دريب هي characterized by nasal discharge that flow behind the nose and into the throat. هنا يعني يقول لك التنقيط بعد الأنف هو يتميز عن طريق إفرازات الأنف اللي تتدفق خلف الأنف والمن للثروت. يعني قلت لكم إنه هو شلون النقاط راح تتدفق خلف الأنف وتروح المن للثروت، فراح يصير هاي القحة مثل يعني ارتجاع يصير. البيشنت present with swallowing mucus أو frequent clearing of the throat more than usual. chest pain و shortness of breath wheezing whooping هذول كلهم يسوون ريفير. وطلاب يعني خلي ببالكم شغلة إنه شكو شيء يعني مثلا هسه أي مرض أعراضه الطبيعية اللي ينعرفها تطلع على هذا المريض شيء طبيعي. شكو شيء يعني يطلع عن هاي الأعراض يعني يصير فد شيء غير هاي الأعراض الطبيعية، فهذا يسوي أكيد يسوي له ريفير. لأن أنا عندي هاي أعراض، إجا مثل عرض جديد طلع عليه فأكيد أنا أسوي له ريفير لأن ما أعرف شنو بيه، احتمال غير شيء يعني مأثر عليه وطلع هذا العرض فأكيد أسوي له ريفير. عندنا هنا الكروب اللي هو الخانوق أو هيك شيء، الخانوق هذا يسمونه. وين يصير بالإنفانت. الإنفانت يعني اللي يعني أعمارهم من سنة ولجوا يطلقون عليهم إنفانت، من سنة إلى 5 سنين هاي يسمونه تشيلدرن. فالكروب هذا الخانوق شنو يحدث بالإنفانت؟ شنو الكف تكون هارش يعني قاسية كلش، وشلون النباح يعني يصير يعني صوت القحة تتغير شلون النباح، فهي القحة تكون هارش كلش يعني متأزمة حالته وقاسية، وباركينج ان بوتس يعني شلون نباح بالنوبات. والchild often has difficulty in breathing وصعوبة عنده بالتنفس، ونسوي له ريفير انفستيجيشن. يعني الكروب يعني إذا أقول لك وين هدت بالأدلت بالإلدرلي لا تقول له بالإنفانت. شنو يكون هارش القحة مالته وباركينج ان بوتس يعني نباح بالنوبات وعنده صعوبة بالتنفس difficult in breathing. coughing during recumbent شنو معناته؟ يعني معناته خلال استلقاء. يعني إذا واحد متمدد وجدته قحة فهاي صاير عنده ارتجاع المريء، ارتجاع يعني أو حرقة، يعني شخص متمدد وجدته القحة فجأة وعنده صارت حرقة بالمعدة، فهذا شنو صار عنده gastroesophageal reflux disease. شنو معناته؟ ارتجاع يعني المعدة قامت ترجع حامض للمريء، فشنو سوت هاي القحة. وبالتالي شلون عالجها بالأنتي أسيد اللي هو مثل هذا الحب القرط الريني أو مثل الجافسكون، أو مثل عالجها بالH2R أي أعتقد اللي هو الهستامين 2 ريسبتور أنتاغونست اللي هي مثلا الإمبرازول لانسوبرازول وذني. فهسه الكفنج ذن التسمية ضروري يعني تعرفوها حتى تجاوبون. ريكومبنت أو بين قوسين السوباين واللاينج داون ذن كلهن نفس الشيء. ريكومبنت خلنا أشرحهم ذن كلهن نفس المعنى يعني استلقاء. يعني واحد متمدد وجدته قحة with heart burn يعني وحرقة يصير عنده حرقة، فهذا شنو عنده gastroesophageal reflux disease. فشنو بيه من عالجه بالأنتي أسيد أو الH2R اللي هو أما بالإمبرازول وجماعتهن أو بالدني هذا الحب القرط الريني. السموكينج
If cough is related to smoking, refer the patient to primary care provider. Such cough should not self-treated with cough suppressant and expectorant. يعني يقول لك القحة هي متعلقة ويا سموك. قلت لكم أنا هي المدخن دائما يصير عندهم قحة، يعني مو مريض، بسبب يعني يصير عنده تراكم بالسبيوتم فيظل يقح. ويجب يقول لك يكون ما نعالجها ذاتيا وهي مثبط السعال أو الإكسبكتورنت. يقول لك البيشنت هو سموك، اللي يعني المرضى المدخنين هم مور برون، يعني أكثر عرضة للكرونيك ريكرنت كاف، يعني القحة المتكررة المزمنة، وأوفر تايم مع مرور الوقت يمكن تتطور إلى كرونيك برونكايتس أو انفيزيما. تغير and change in nature of smokers cough هي more productive or frequent or different sound maybe suggest malignancy. يعني يقول لك التغير بطبيعة القحة خصوصا يعني قد المدخن قلنا لكم هو دائما عنده قحة، بس من نشوف يتغير بصوت هاي القحة بالمدخن، من يتغير صوت هاي القحة يعني احتمال صاير عنده malignancy اللي هو الورم. smokers cough that has change in nature referral. عندنا الميديكيشن بالبداية نسأل عن الأيج، وراها الديوريشن، طبيعة الكاف. الرابعة شنو الرابعة اللي هي الأعراض المرتبطة ويا الكاف شنو هي. خامس شيء الميديكيشن الأدوية. if one or more appropriate remedies have been tried without success failed medication refer. يعني يقول لك إذا واحد أو أكثر من أدوية مناسبة إنه tried يعني جربتها بدون نجاح، success بدون without success يعني بدون نجاح، أو failed يعني فشل الميديكيشن. failed medication يعني العلاج فشل. يعني إذا أنا يعني عندي قحة واستخدمت واحد أو أكثر من علاج واحد وبدون تحسن، فهذا سوي له ريفير، اكو غير شيء مأثر عليه. effective product for similar previous cough. Pharmacists should consider patient satisfaction أو dissatisfaction with specific product patient prevalent. يعني هاي يقول لك الإنتاج الفعال نفس القحة، فالصيدلاني يعني لازم شلون يعني ياخذ بعين الاعتبار المريض كيف. إذا يعني عنده نفس القحة السابقة، جانا مريض عنده قحة قبل هانا هم جايني ومعالجة معناتها، يعني عنده نفس القحة، ويعني يقول لك إنه صيدلاني يعني شلون مثل شلون يراعي أو هيك شيء، ياخذ بعين الاعتبار للمريض بكيف المريض يريد نفس العلاج اللي يتعالج به أو يريد علاج غيره. هذا قصدي. اكو drug induced cough، اكو أدوية هي تسوي الكف، فضروري أسئلة عن الميديكيشن اللي ياخذها. اكو أدوية هي تسوي كف مثل ايش؟ مثل ACE inhibitor اللي هي angiotensin converting enzyme، مثل الكابتو الليزينوبريل انالبريل. ذل شنو؟ ذني اللي هن أدوية الضغط. ذني الشخص من ياخذهن من نعطيهن للمريض هو راح يسوي عنده قحة. فهسه الليزينوبريل انالبريل كانت induce cough in about 10 of the patient، يعني 10% يصير عندهم قحة، خاصة وين؟ خاصة بالنساء بالومن. يعني اللي ياخذ ذن الأدوية الليزينوبريل انالبريل إلى آخره، يعني 10% راح ينصابون يصير عندهم شنو؟ قحة أعراض. الكاف is usually non productive يعني تكون دراي، فذن الأدوية هن اللي يسوون الكاف، والكاف شنو تكون دراي اللي هو يطلع دراي، يعني نفسيتها non productive. occur with the first few months of therapy referred to suggest alternative. يعني يقول لك بالأشهر الأولى هي وين تصير خاصة؟ تصير خاصة بالومن، تصير بالأشهر الأولى، فنقترح نعطي شنو بديل. فالانجيوتنسين 2 ريسبتور انتاغونست نعطي له، اما لو سارتان او فالسارتان. فهسه الأدوية اللي تسبب الكاف يا هي اللي هن مجموعة ACE inhibitor، يا هن الليزينوبريل والانالبريل، ذن يسببن الكاف. أعطي بديل مكانه وين هي تسبب الكاف؟ خاصة بالومن و10%، والكاف شو تكون؟ الكاف تكون دراي أو نون برودكتيف، فأعطي بديل هم انجيوتنسين، بس شنو بدلاء؟ هو فالسارتان أو لو سارتان أعطي. عندنا هنا الأنتي أريثماتيك ايجنت يا هو الأميودارون.
يعني هيش مثل إذا تريد تجيب لنا يعني تقول لي مثل يا هو العلاج اللي هو يعتبر أنتي أريثماتيك ايجنت، نكتب له احنا اسم العلاج يعني، أو ام سي كيو أو هيك. الأنتي أريثماتيك هو الأميودارون، يعني هذا العامل يعني مضاد لعدم الإيقاع أو النظم أو هيك شي. وين ترفير يعني شو وقت أسوي له أحالة للمريض للدكتور العفو. إذا القحة استمرت عندنا أسبوعين أو أكثر وماكو تحسن، إحنا إيش قلنا القحة الطبيعية إيش قد تبقى من أسبوع إلى 10 أيام أو أقل من أسبوعين، فهذا هذا شنو هاي طبيعية. أكثر من أسبوعين بدون تحسن هذا سوي له ريفير. إذا وش قلنا بعد؟ قلنا إذا سبيوتم وايت أو كلير هذا طبيعي. إذا بلون إذا مثل أخضر أصفر أو ببلاد أو بلون جوزف هذا سوي لهم ريفير، يعني يلو جرين روست أو بلاد ستين. إذا عنده chest pain إذا عنده shortness أو إلى آخره، إذا نكنهن الحالات إذا صار نسوي له ريفير. يعني كل شيء يزيد عن الحد الطبيعي أنا أسوي له ريفير. treatment time scale اللي هو يعني المدة مال العلاج. The patient should seek medical attention if cough do not improve من 7 إلى 10. يعني يقول لك المريض لازم يروح إلى عناية مثل طبية إذا القحة ما تحسنت من 7 إلى 10. هسه شنو الشغلات اللي لازم تعرفونها تخلونها ببالكم دائما يعني نحتاجها بالصيدلية يعني ما بيها مجال، إنه هو الكف سببها فايرال انفكشن. شنو اللي راح يصير irritation أو obstruction يعني تهيج أو انسداد ممرات الهواء. القحة الطبيعية تستمر أسبوع إلى 10 أيام أو أقل من أسبوعين. إذا ما تحسن نسوي له ريفير. السبيوتم إذا لونه وايت أو كلير هذا طبيعي، إذا صار به اللون فهذا غير شيء نسوي له ريفير. or if the cough persists longer than 3 weeks even if has response to OTC drug. أو يقول لك إذا القحة استمرت أطول من 3 أسابيع وهي تستجيب للOTC drug. عندنا الأنتيتوسيف مانجمنت اوف كاف إدارة القحة. الأنتيتوسيف عندنا شغلتين، عندنا الأنتيتوسيف اللي هي يسمونها كاف سبرسنت نفس الشيء، هاي يستخدمونها للدراي كاف. أما الإكسبكتورنت هذا إنما للويت كاف. الأنتيتوسيف دراج إن 3 الكودين الفالكودين والدكسترا ميثورفان يستخدمون من للدراي كاف. ذن الثلاث أدوية يستخدمون الدراي كاف يسمونها كاف سبرسنت أو أنتيتوسيف يعني مضادات للسعال أو مثبطات للسعال. بينما الويت كاف اللي بيها سبيوتم هذا شنو يعطونها إكسبكتورنت مقشع. يقول لك although all three may be effective dextromethorphan والفالكودين low risk للconstipation يعني أقل خطورة للconstipation والديبندنس تطور الديبندنس. in addition both falcodine والكودين يمتلك drowsiness بينما الدextromethorphan ما عنده sedative. الكودين والفالكودين ايش عنده يسبب drowsiness يعني يسبب نعاس، بينما الدكستروميثورفان ما عنده نو سيديتنج موست بيبل يعني ما عنده مهدئ. يعني من نعطي هذين ثلاثة يشتغلون على دراي، بس من نعطي كودين وفالكودين يسوي عند الشخص يظل ينعس. يعني من نعطي للمريض يقول له يا ترى راح يعني خاف سايق هو مثل أو شيء يطلع بالليل يقول له هذا يخليك تنعس يسوي دراوسنس يعني نعاس. بينما الدكستروميثورفان من نعطيه هو نو سيديتنج يعني ما يخلي واحد ما يخليه ينعس أو ما يهدئه، هذا الفرق. الدكستروميثورفان والفالكودين أقل خطورة الكونستيبيشن يعني. عندنا الإكسبكتورنت والميوكولايتيك يعني مذيب أو هيك للبلغم يستخدموها للويت كف. إنه الإكسبكتورنت للويت الكف سبرسنت للدراي. شيء عندنا اثنين جليسرال إجوايكوليت أو يسمونه الإجوايفينيسين والبروموهوكسين. الإجوايفينيسين اللي هو only approved OTC expectorant. البروموهوكسين هو واحد من الميوكولايتيك دراج يستخدمون يعني ما بيهن شيء إنه هن بس دان الأدوية يستخدمون شنو للويت كف هن إكسبكتورنت. الأدلت دوز يقول لك 1 تابلت 8 ملغرام أو 1 تيبل سبون 3 إلى 4 مرات يوميا. يعني هاي خاف تجيبها قروها طلعوا عليها. الاديشنال كونستيتيوينت يعني المكونات الإضافية مثل عندنا الثيوفيلين وعندنا السمباثوميميتيك.
عندنا الثيوفيلين والسمباثوميمتيك اللي هن ذني الفينلفرين والسيودوفيدرين. وهذا الثيوفيلين هو شنو؟ برونكو دايليتر، موسع قصبات. ثيوفيلين هو برونكو دايليتر متوفر OTC برودكت، يعني أقدر أصرفه بدون وصفة، ولكن نتجنبه يعني بسبب السايد إفكت. يقول لك which is one of bronchodilator and available in some OTC product، ولكن best avoided because the patient require medication to help with shortness of breath always are best refer. يعني باختصار انه الثيوفيلين شنو هو برونكودايليتر، ينصرف OTC بس ما استخدمه، يعني يفضل تجنبه، يعني عنده adverse effect، وأقدر وبسبب توفر يعني أدوية هواي. يقول لك هنا رينج، يعني نطاق واسع من الأدوية البديلة أقدر أستخدمها بمكانه. عندنا بعد شيء السمباثوميمتيك، يعني محفزات السمباثيتك، يعني عندنا السيودوفيدرين والفينلفرين. السيودوفيدرين أول شيء هو الفينلفرين، هم يستخدمونه برونكودايليتر، يستخدمونه للكف، يستخدمونه للكونجستشن، للاحتقان بالأنف، يعني إذا شخص خشمه مسدود أقدر أعطيه ذني. بس ليش ما يستخدمون؟ لأن عندهن هم سايد إفكت على الهارت، يعني هن سمباثوميمتيك فراح يأثر على CNS ويسوون عندي يعني يزيد ضغط الدم، يزيد سكر الدم، بالتالي ما أقدر أستخدمه. فهسه يقول لك كما اللي include in cough and cold للبرونكودايليتر والديكونجستد أكشن. قلت لكم هي يستخدموها هن كبرونكودايليتر وديكونجستد إزالة احتقان، ويفيد المرضى اللي عندهم بلوك نوز، يعني اللي عنده congestion بالنوز. but they can increase blood pressure يحفزن الهارت والتر diabetic control، بالتالي ما يستخدمه. يعني إذا يقول لك ليش مثل السيودوفيدرين والفينلفرين إنه غير أقدر هن برونكودايليتر وهن يستخدمونهن للكومن كولد وللكاف وديكونجستد، ليش ما استخدمهن؟ لأن هن يزيدن البلد بريشر، ويعني ويغيرن التحكم أو يغيرن السيطرة على الدايابيتيز. يعني باختصار إنه هن يحفزن الهارت. شنو من حفزن الهارت؟ زيد ضغط الدم وغيرن بالدايابيتيز، يعني بتحفز السيطرة مال السكر، بالتالي ما أقدر أعطيهن. شو وقت أنطيهن ذني؟ يعني إلما نستخدمهن recommended، يعني يوصي استخدامها للبيشنت وياما والكورونر ارتري ديزيز، الانجينا الذبحة الصدرية، هي الام اي اللي هو المايوكارديال انفراكشن، الهايبرتنشن، دايابيتيز ميليتاس، والهايبرثايروديزم. يعني السيودوفيدرين والفينلفرين استخدمهن بذني بأمراض القلب، يعني هايبرتنشن، دايابيتيز، هايبرثايروديزم، يعني شكو شيء متعلق بالقلب استخدمه، يعني ذني مو يعني شكو شيء بس ذن اللي مذكورات، يعني هن متعلقات بالهارت. استخدم السيودوفيدرين فينلفرين، بس ما استخدم للكف والغيرها. ليش؟ يعني يسوون زيادة بضغط الدم ويغير التحكم بالدايابيتيز. عندنا sedating antihistamine اللي هو دايفينلفرين والكلورفينرامين، which may be added to antitussive and they effective especially if the dry cough هي disturbing sleep. ذن شنو هن انتيهستامين، يعني مضادات حساسية، وهن مهدئات. يقول لك نضيف للانتيتوسيف، يعني القحة الجافة، خاصة إذا الدراي كاف هي يعني تزعج خلال النوم. لأن شو وقت أستخدمهن للدراي، يعني إذا جاء السؤال دايفينلفرين، دايفينهيدرامين والكلورفينرامين استخدمهن للدراي كاف، يعني أو أنتيتوسيف استخدمهن. يعني هون شنو إذا أقول لك مثلا بيهن سيديشن، لا يبيهن سيديشن. تشمل السيديتينج والدراوسنس، يعني مهدئ وتسوي نعاس، والأنتيكولينرجيك مثل إيش؟ دراي ماوث، جفاف الفم، يورينال ريتينشن، احتباس يعني بالإدرار، وكونستيبيشن. فالنوت ريكومندد، يعني ما يوصى باستخدامهن أو نستخدمهن بس بحذر للمرضى اللي عندهم جلوكوما أو البروستات هايبرتروفي، يعني يمكن تضخم هيش بالبروستات. فهسه ياهن عندنا السيودوفيدرين والفينلفرين ما نستخدمها للقحة والكيميكالد وذن. ليش؟ لأن يأثرن على الهارت بسبب يزيدن الضغط والسكر هم يغيرون به.
عندنا الداي فينهيدرامين وكلورفينرامين ما استخدمهن أو استخدمهن بحذر المرضى اللي عندهم جلوكوما والبروستات هايبرتروفي. ليش؟ لأن يسبب يعني عندهم دراي ماوث يوريتيشن كونستيبيشن أو هن يعني يسوون سيديشن ودراوسنس إلى آخره. management والعفو based practice for treatment cough and cold. يعني يقول لك أفضل ممارسة لعلاج القحة والنزلات البرد. نعطي نصائح لعلاجها. أول شيء يعني giving fluid، يعني يقول له أخذ سوائل. نعالج الفيفر والبين والباراسيتامول أو الأبوبروفين. نستخدم قطرات الملح. إذا واحد عنده احتقان بالأنف يعني انسداد خشمه مسدود يقدر يعني يجيب هذا الماء وملح ويظل يسوي قطرات بالأنف أو يستنشق بخار إلى آخره. استخدام ساني دروب to loosen dry nasal secretion حتى يساعد الستافينوز باليونغ تشيلدرن والبيبيز. السمبل كاف ميكستشر يعني يقول لك مزيج من القحة البسيطة contain demulcent for example glycerin and syrup can have soothing إلى آخره. النقطة الأخيرة child over the age of one may also help by one drink، يعني يقول لك بالشراب يمكن يساعده بالشراب الدافئ من الليمون والهوني والعسل يعني يفيده. ولهنا خلصت المحاضرة وأتمنى استفادتوا من عدها. مع السلامة.